السلام عليكم ومرحبا بكم في AI Lab عربية. اليوم غادي نوريكم خطوة بخطوة كيفاش تقدر تصايب فيديو مثير كامل باستعمال الذكاء الاصطناعي، بلا كاميرا، بلا مايك وبلا مونتاج معقد. كلشي غادي يكون تلقائي وانت غير كتشوف السحر ديال AI كيف كيدير خدمته. تخيل معايا، سكريبت، صوت، صور وحتى المونتاج كيدار بلا ما تحرك من بلاصتك. بزاف ديال الناس مازال ما عارفينش ان هادشي ممكن، ولكن اليوم غادي تشوف بعينيك كيفاش كيتصايب فيديو احترافي في اقل من 5 دقائق. قبل باش تصايب فيديو خاصك تصوير، مونتاج، ميكروفون، كاميرا، ساعات وساعات ديال الخدمة، وكانوا بزاف ديال الناس كيتعبوا بلا فايده كبيرة. ولكن اليوم الذكاء الاصطناعي ما بقاش غير كيهضر، ولا كيدير كلشي. تقدر تولد فكرة جديدة، تكتب السكريبت، تصايب الصور أو الفيديوهات، وحتى الصوت كيدار أوتوماتيكيا. كلشي بلا تعب وبسرعة كبيرة. اول خطوة هي سكريبت. هنا غادي نستعمل ChatGPT ولا اي اداه بحالو. غير كتب مثلا: كتب لي سكريبت قصير 15 ثانية على كيفاش الذكاء الاصطناعي كيساعد الناس يخدموا اسرع. في ثواني غادي يعطيك نص متكامل فيه مقدمه، فكرة وخاتمه. تقدر تعدلو على طريقتك باش يكون بصوتك وطريقتك الخاصه. نصيحه: ديما خليه بسيط ومباشر، حيت الناس كيفضلوا الفيديوهات القصيرة اللي فيها الفكرة واضحة وسريعه. دابا عندنا النص، خاصنا الصور ولا مشاهد الفيديو اللي غادي تمثل السكريبت. هنا كيدخلوا مواقع بحال Midjourney، DALL-E ولا HeyGen. كتب مثلا: شاب عربي كيخدم على الحاسوب وسط مكتب عصري بإضاءة نيون زرقاء، وغادي يعطيك صورة بجودة عالية تقدر دير بها مشهد احترافي في الفيديو ديالك. معلومة: HeyGen ولا Pika Labs تقدر تولد منهم حتى فيديو قصير متحرك من نصوص فقط، بلا تصوير. الصوت كيضيف الحياة الفيديو. استعمل 11 Labs ولا HeyGen باش تولد صوت بالعربية، بصوت راجل ولا مرأة حسب الفيديو ديالك. ومن بعد خليه AI يدير المونتاج اوتوماتيكيا، كيضيف النصوص، الصور والصوت مع بعضهم باش يعطيك فيديو متكامل. منين يكمل الفيديو صدروا بجودة عالية وجرب تنشروه على يوتيوب، تيك توك ولا انستغرام. المهم اختار العنوان والمصغرة اللي تشد العين. مثلا شوف كيفاش صايبت هذا الفيديو بلا كاميرا. نصيحة صغيرة: استعمل كلمات مفتاحية بحال الذكاء الاصطناعي، AI tools، كيفاش تصايب فيديو، باش يطلع الفيديو ديالك في الاقتراحات. وها أنت في أقل من 5 دقائق صيبت فيديو كامل بالذكاء الاصطناعي، من الفكرة حتى للنشر. إذا عجبك الفيديو دير لايك وشاركوه مع أصحابك اللي باغين يتعلموا يخدموا بالذكاء الاصطناعي، ومرحبا بك دايما في AI Lab Arabia. خليك ديما متقدم وخلي الذكاء الاصطناعي يخدم مكانك.